دونك تبع معايا دابا باش نمشيو نشوفو لا ستركتور دو بيلان. في لا ستركتور دو بيلان غادي تجبد معايا الصفحه 46 47 في لو بلان كونطابل باش تتبع معايا ونوريك كيفاش تخدم بالبلان كونطابل. كيف قلت لكم ان لا كونطابيليتي جينيرال عندها دي برينسيپ وعندها دي كونديسيون، وكاين في واحد الكتاب اللي وضعه ليطا كيتسمى لو كود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونطابل. هاد لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل اللي اترافير هاد لو كود تصوب هاد لو بيلون، وقال لك خاصك تحترم لا ستركتور ديال هاد البلان كونطابل. يعني داكشي كامل اللي غادي تقرا راه محطوط عن طريق لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. تري بيان. دونك غتجبد البلان كونطابل باش تعلم ترسم ان بيلون. غتجبد الصفحه 46 47 و 46 فيها لو بيلون اللي هو اكتيف و باسيف. 46 غتلقى فيها بيلون اكتيف و 47 غتلقى فيها بيلون باسيف. داكوغ. كلشي جبد له هاد لي باج هادو، كلشي جبدهم. فوالا. دونك نمشيو دابا نشوفو لا ستركتور دو بيلون. دونك هذا هو لو بيلون. تري بيان. حطو حداك باش تستافد. ها هو. وغادي تشوف معايا لاباج اللي صوبت لك هنايا. هذا هو لا ستركتور دو بيلون. شوف معايا هنا مزيان لا ستركتور دو بيلون. دونك كيف كتشوف هنا ان لو بيلون تري بيان داير على هذا الشكل. كاين اكتيف هنا و باسيف هنا. قلنا لاكتيف هما لي زومبلوا والباسيف هو الغوسورس. ما بين لاكتيف والباسيف كتكون هنا واحد لا كولون اللي كنديرو فيها دوك لي مونطون ديال هادوك لي زيليمون اللي كنشريو ولا اللي كيكون عندنا في الغوسورس. تري بيان. شوف معايا تما في لاباج 46 كتلقى ان لاكتيف ايموبيليزي كيتكون من 4 ديال الحوايج. تري بيان. وكتشوف ان في لو باسيف عندك شحال عندك تما؟ عندك لو فينونسمون بيرمانون. تري بيان. دونك شوف معايا مزيان. هذا هو لو بيلون ياك. هادو اللي درت لك بالاحمر هو اللي خصك تعقل عليهم، وكل واحد عنده اون كلاس. هادو اللي بالاحمر شوفهم مزيان. هادو هما لي ستركتور دو بيلون. هادو هما لي كومبوزون دو بيلون. لو فينونسمون بيرمانون راه غتلقاه في الكلاس 1. عقل عليها مزيان. لاكتيف ايموبيليزي غتلقاه في الكلاس 2. سيلون سيل فو بلاي. لاكتيف سيركيلون غتلقاه في الكلاس 3. الباسيف سيركيلون غتلقاه في الكلاس 4. ولا كلاس 5 كتلقى فيها جوج دو كون دو. كتلقى 51 تريزوري اكتيف و 55 تريزوري باسيف. هادو انا غنشرحهم لك لتحت. خاصك تعرف ان لو بيلون كيتكون من 5 كلاس. كلاس 1 2 3 4 5. كلاس 1 والكلاس 2 لي زيليمون اللي كيكونوا فيها كيكونوا بلوس دان نو. عقل مزيان وحرك معايا ديك بلوك نوت اللي حداك.
الكلاس 1 والكلاس 2 فينانسمون بيرمانون والاكتيف ايموبيليزي كيكونوا لي زيليمون ديالهم بلوس دان an. اما لاكتيف سيركيلون والباسيف سيركيلون اللي هو 3 و 4 كيكونوا قل من عام. واجي نتعرفوا كل حاجه شنو كيكون فيها. غادي تمشي لاباج 47 وغادي تشوف لو فينانسمون بيرمانون ياك، وغادي تلقى بلا كاين ان كابيتال. شنو هو لو كابيتال؟ عندك شركه، اول حاجه قبل ما تكريها خاصك ديتيرميني باش غتبدا. لو كابيتال هو ان انسومبل دي زابور كتحطهم، كيقدر يكون مثلا فلوس، يقدر يكونوا فوند كوميرس، يقدر ايتترا. دونك هاد لو كابيتال هذا داكوغ كديتيرمينا لا فالور ديالو على حساب شنو حاط. شحال من واحد، شحال الا كنتي غا بوحدك في الشركه كتشوف شحال حاط. دونك من وراه كاينه ديت دو فينانسمون. هاد لي ديت دو فينانسمون كيكونوا بلوس دان an. قلت لكم قبيله ان لاكتيف ما يمكنش اننا نديروه الا ما كانش عندنا باسيف. ما يمكنش تشري مثلا ماتريال دو ترونسبور الا ما عندكش واحد المويان دو فينانسمون، الا ما عندكش واحد الغوسورس. دونك تقدر مثلا تفينونسي لي زومبلوا غا بالكابيتال، وتقدر او ميم طون الا ما كانش عندك الفلوس كامله باش تشري ولا باش دير لي زومبلوا كتاخد واحد لا ديت من عند لا بنك اللي هي سو فون دان امبران. دونك لي مويان دو فينانسمون كاينين 3، واللي عندكم هنايا في البيلون كاينين 2. الثالث نقولوا لكم من بعد. دابا نقول لك الكابيتال اللي هو فلوس اللي عندك، وتقدر تاخد ان امبران من عند لا بنك ياك، تا هو كاين في الكلاس 1 باش تفينونسي لي زومبلوا ديالك. كاين اللي غيقول لي استاذ علاش الكابيتال والديت دو فينانسمون كيبقاو كاينين في الكلاس 1؟ لان هذاك مثلا لومبران اللي غتاخد من عند البنكه باش تفينونسي به راه ما غترجعو على مده طويله اكثر من عام. ومثلا شريتي به واحد الماتريال دو ترونسبور، دونك وليتي كتملك مثلا واحد لي موبيليزاسيون اللي هي الماتريال دو ترونسبور. هذيك الماتريال دو ترونسبور غيبقى عندك مده طويله 5 سنين. دونك داكشي علاش كنديرو في لاكتيف ايموبيليزي 2 و لو موين دو فينانسمون باش فينونسي سيتادير لو ريسورس كنديرو في الكلاس 1. دونك كل حاجه غادي نشرحها لك من بعد. شوف لي لاكتيف ايموبيليزي شنو فيه. سير للصفحه 46 شوف لاكتيف ايموبيليزي غتلقى فيه 4 الاشياء ياك. كتلقى ليموبيليزاسيون اون نون فالور، ليموبيليزاسيون انكوربوريل داكوغ، ايموبيليزاسيون كوربوريل و ايموبيليزاسيون فينونسيير. تري بيان. غنمشي دابا للكلاس 3 اللي هي سميتها لاكتيف سيركيلون. لاكتيف سيركيلون مناش كيتكون؟ لا لاحظتي تما غتمشي لكلاس 3 غتلقى فيه ستوك، كريونس داكوغ دو لاكتيف سيركيلون تي في بي لي زيكار. اللي غتركز عليا مزيان شوف لي هاد ليكزامبل هذا عاطيك ان في لاكتيف سيركيلون كيكون ستوك ولا كليان. شنو هو ستوك؟ مثلا فاش كتشري السلعه كتدخلها للستوك. ستوك هو واحد بحال ماغازا كتستوكي فيها السلعه ديالك. كليان هو واحد لو كريونس، بعتي لواحد الكليان داكوغ، هذاك الكليان راك لا كريونس ديالو راه كتكون في كلاس 3. لي ديت كنقولوا لهم الديون، والكابيتال هو راس المال داكوغ. كليان هو الزبون. تري بيان. غابيدمون الباتري راه قريب يطفى 15%. المهم لا طفى عرفوا راه هذا. دابا غادي نمشيو الباسيف سيركيلون كيكونوا فيه دي ديت اللي هما موان دان. بحالاش مثلا بحال فورنيسور، بحال مثلا لورغانيزم سوسيو، بحال لا سي ان اس اس، بحال مثلا شي هذا تي في تاكس لي تاكس اللي كنخلصوا الضريبه ايتترا. وفاش توصل لكلاس 5 داكوغ
اللي ركزت عليها مزيان هي اللي غتلقاها بزاف. لي زيكار ما كيكونوش بزاف في لو بيلون في لي زيكزارسيس، غتبع معايا. دونك هذا كلاس 5 هو لو تريزوروري، هو البسطام ديال الشركه. كاين اكتيف وكاين باسيف. دونك في الاكتيف تري بيان كاينه بنك وكاس. شنو الفرق ما بين هاد البنك اللي كاينه هنا والبنك اللي كاينه هنا؟ هاد البنك هادي كتملك فلوس في البنكه ديالك. دونك الا دار لك افوار عرف راه عندك سولد ديبيتور، يعني عندك فلوس في لابنك. كاس عندك فلوس في لاكاس. عمر لاكاس فاش ما تكون سولد كريديتور، عمر لاكاس ما كتخرج تحت من الزيرو. تري بيان. ولا عمرها ما كتخرج سولد كريديتور. هادي كتقدر مثلا لا بنك، انت مثلا عندك تحت من الصفر في لا بنك، عندك سولد كريديتور، كتاخد افونس من عند لا بنك ولا كريدي ديسكونت ولا مثلا ديكوفير بونكير، وكتقول لك البنكه اون فوا تخلص من عند شي كليان ودخلوا لك الفلوس للبنكه غادي ناخذ لك داكشي اللي داك لافونس اللي عطيتك. دونك دابا غنمشيو نشوفوا شنو هو باسيف. وكيف كتشوفوا هنا كيكون ان توتال ديال هاد لي مونطون، بحيث التوتال ديال لاكتيف خاصو يكون يساوي التوتال ديال المونطون ديال باسيف. دونك هنا غادي نشوفوا شنو هو لو باسيف.